يا هلا، جمعتكم مباركه. تعالوا بجولة جديدة بسوق النهضة يوم الجمعه. اليوم اغراض اول مرة تنزل بسوق النهضه. من الطب دوس اعجاب، مو حتى مرقط لبست. محمد القاسم، هاي النزله المؤدية للنهضه. هذا سوق النهضه، هذا الشارع فقط يوم الجمعه. اللي جوا الجسر محمد القاسم ذولا يوميا متواجدين. هذا الميز تحفه، سبع كراسي وياه، صاج قديم زين، صاج اصلي هذا. وبيش سعره؟ 150 الف. هاي قبل ما توصلون للحديقه اكو مرات صيدات كلش حلوة بصراحه. زين، 150 الف عرضي. هاي الزاوية الصاج كلش عجبتني، عرضها على 20 الف. دوشق نفرين، ضغط عالي محترم هذا، 35 الف عرضه. ميز مال تلفزيون على 25 الف. هاي العرباين مال ذوي الاحتياجات الخاصة، وكل هاي الاغراض تلقوها باول بسطيه اول ما تطبون سوق النهضة بالركن من جهة الكندي. هذا الكنتور كلش نظيف زين، ملحقين بابين، هذا على 50 الف. هاي اجواء سوق النهضة كل جمعه مثل ما تشوفون. هذا الميز متحرك، ست كراسي على 150 الف عرضي. هذا التركي نظيف، بسطيه رهيبة بيها اغراض تخبل. بيش هذا الميز؟ 75. هذا الثاني؟ زين، هذا البايسكل بيش مال جري؟ فاترينه؟ 70. كنتور؟ 175. 175، والثلاجه؟ ثلاجة 175. العارضة؟ 350. زين، هاي المجمده؟ 200، شغالة جديدة. جديده، شوف نظافتها. زين، هذا بيش هذا الميز؟ 150. 150 متحرك. هذا مال جري؟ هذا 100، 160. 160. زين، هاي الثلاجة؟ ثلاجة ب 300. 300. هذا الميز؟ 175. 175 ويا ست كراسي نظيف. السخان؟ 75. ايش قد تليفونك حبيبي؟ 07706874330. ممنون. حبيبي. شوفوا لي هذا التخم التركي، هذا نهايته على 650، نظيف ما بيه اي ضرر، مفصول. شنو اسعار ذني؟ 175. 175. كرافتر. والميديا؟ الميديا 175، 175. بيش؟ 175. زين، باناسونيك؟ 175. هاي جنرال؟ هاي 125. 125. هلا. هاي ايش قد سعرها الحمراء؟ هاي 150 الكرافت. وهاي؟ هاي 125. ذني الصغار؟ 75. 75، هاي 50، إيه. 100، 100. ايش قد تليفونك؟ 0770920555. شوف هاي الشجرة ولونها تفاصيلها شقد حلوة، عارضيها على 30 ألف، طويلة. هذا التخم ويا هذا الميز الحلو، لونه زيتوني واسود لونين، هذا على 350 الف. شلونك حجي؟ هاي مال توست ب 20 الف، مثرامه بيش؟ 20. هاي المكنسة؟ المكنسة ب 30. 30 الف. هذا ميزان وقياس طول، بيش سعره؟ 30. 30 الف. اذا تدور تخم مستعمل ورخيص ويبيض وجهك قدام الخطار، تعال دليك على معرض خالد الدراجي. شلونك خالد؟ عيون استاذ علي. شلون صحتك؟ الله يسلمك. هذا ايش قد سعره الله هذا؟ يوديك استاذ علي، هذا جديد مستخدم، 10 مقاعد تركي. هذا نهايته مليون و400. مليون مليون و400. و400. سية الطبلات هاي المتداخلة على 60 ألف. اليوم ما طفل جايب خالد، شلون سعر هاي خالد؟ غرفة نوم ثلاث قطع، كنتور وشربايه وكومودي. ايه. نهايته 225. هذا التحفة خالد. استاذ علي، عندك هذا نص تخم تركي، هذا نظافته 90%، قنفه وكرسيه. زين. هذا خشب زان درجه اولى، نهايته للمتابعين 550 الف. تقريبا أكثر من ديوان، على 400 ألف الديوان من هذا. استاذ علي، عندك هذا التخم كوري. زين. هذين التخمين، واحد 10، واحد 9. هذا ابو التنين. هذا ابو التنين، هذا ثلاث طبلات، هذاك طبلتين. زين. عندنا هذا طبلتين وهذا ثلاث طبلات. استاذ هذا علي، بيش؟ حتى السعر يكون واضح، هذا نهايته 550 العشرة والتسعة 500. هاي. استاذ علي، هذا عندك تخم تركي نظافته 100%. زين. هذا نهايته للمتابعين 800,000. 800. اي نعم. ويا هاي الطبلة حلو. استاذ علي، عندك هذا تخم راسه 10 مقاعد، نهايته 375. 375. الازلاب يا خالد؟ استاذ علي، عندنا هذا تركي، هذا 10 مقاعد، نهايته المتابعين 800,000. 800. اي. بس كلش نظيف ما شاء الله. اليوم جايب حلقوم. والله كذا اغراض حلوة درجه. بدواوين مال كركوك، بلوك اسود. اي ديوان 11 مقعد. اي ديوان 11 مقعد. إيه. بلوك اسود، سعر الديوان نهايته 400,000. اي ديوان على 400,000. نعم. ايش قد تليفونك خالد؟ استاذ علي رقمنا 0770 536 1689. اخذ screen وراسلنا على الواتساب. معرض خالد الدراجي، كل انواع الاتخم المستعملة تلقوها. روحوا يا، روحوا يا. عنده. روح لمناد، روح ويا خالد، حبيبي استاذ عاشت علي. ايدك على البضاعة احنا اليوم. بالخدمة استاذ علي. اللي يجيك من طرف دير بالك عليه. استاذ علي، اي شخص يجي من طرفك له خصم خاص. ايش قد تليفونك؟ 0770 536 1689. اخذ screen وراسلني، متواجد بس على الواتساب. السلام عليكم، شلونك؟ شلونك؟ حبيبي شلونك؟ استاذ علي، كل الهلا بيك. الله يسلمك. ايش سعر هذا هذا؟ ايديان الابيض، السعر 190,000 وبي مجال، هاي النظافة 90% مثل ما وضع عندك. هذا؟ هذا يولي فيصل المصري. 200,000 وبي مجال. 200,000. وبي مجال. وبي مجال. هذا فريش المطور. 190,000 وبي مجال. حلو. امبريال 110,000 وبي مجال. 110,000 وبي مجال. يولي فيصل الابيض 110,000 وبي مجال. حلو. امبريال 110,000 وبي مجال. عشتار ابو ال heater 140,000 وبي مجال. خير من الله. وهذا؟ يعني هذا الاسود 150,000 وبي مجال. زين. رويال 190,000 وبي مجال. حلو. هذا بيش؟ يعني هذا 210,000 وبي مجال. هذا؟ رويال 210,000 وبي مجال. شلونك صادق؟ يعني يوم الجمعة بالنهضه. مقابل مجاور محطة مجاور وقود محطة النهضة وقود وشيء النهضة. باقي الايام وين؟ بقية الايام حي وقرب في صباح الخياط باتجاه سوق 4000. شو تليفونك؟ 0 مكرر 70 3 4 5 9 5 0 1. جايب حلقوم فاضل. علي. شلون صحتك؟ حبيبي. هذا ايش قد سعره هذا؟ على هذا سعره 850. 850. تمام. ايش كم كوشة وياه؟ ست كوشات وياه. باكثر من لون. باكثر من لون. على هذا شوف. درجه اولى، فوق الدرجة الاولى. اليوم ايش قد بالشهر؟ خاف تقول انا متاخرة. اليوم 26. زين. 26 واحد. واحد. تمام. يوم الجمعة لقي تصوير قديم وهاي الغراض عينكم نشوف. حلو. تمام. هذا الديوان 10 مقاعد. سعره 425 وبي مجال تجي وياه قنفه مفصوله. تمام. وعندك هاي ال 11 مقعد على 400 وهم 425 وبي مجال 11 مقعد. 11 مقعد. هذا سعره 425 وبي مجال. زين. عندك هذا الرصاصي. زيتوني هذا فاضل. هذا الزيتون هم سعره 425 وبي مجال. هذا فاضل. هذا الرصاصة علي 11 مقعد كله بلوك اسود، شرط مو بس مقعد اعطيك، لا تجي الشق كله داير ما يدور بلوك اسود 425 وبي علي. هذا 11 مقعد كله بلوك اسود سعره 425 وبي مجال. هذا متانته زينة لو كلاوات؟ لا علي ما اجيب لك شغله مو زين، هسه قد وزنه 70 مو لو لا. زين. اذا كسره حيل حيل حيل، اذا كسره اذا كسره روح احضر السوق كله، جيب لي متانه يجي تخم، ومو بس ثاني، جيب لك خمسة خلي يصعدون على القنبه، شرط خمسة. تمام. وضمان سنة سنتين الثالث قد ما تدير ضمان. فاضل علي. اليوم بضاعتك كلش حلوة، عاشت ايدك. خدمتك علي. واسعارك اليوم هم زينة. هاي تجيك إلك. من طرف يدير بالك عليه. وبخدمتك علي، هاي خصم الك واللي من طرفك عيوني شلحني واعطيني. اكو هواي ناس تشتكي انه الاسعار بالفيديو شكل والاسعار من يجون للسوق شكل ثاني. انا متفق وياكم 100%، بس مو الكل للامانة. اكو ناس يعني تبيع جوه الاسعار اللي تنذكر بالفيديو، يعني هاي اشهد بها امام الله. واكو ناس مثل ما قلتوا تزيد الاسعار، بس كل من اني القي الحجة عليه واخليه هو يقول نفس السعر. صاموسه ب 2000 دينار الوحدة. تلحلح حجي. هاي محطة وقود النهضة المشيدة بالنهضة، مقابلها مباشرة تطبون من هذا الشارع إلى معرض أبو شمس. هاي سلمان. 200 سنكم الحق قياس متر، هذا لون متر 20 سعره 250,000 وبيه الوان. ابو المتر 20 250، المتر ونص ب 325، والمرمر هاي زبون ما تعجبه تبدل عادي. عندك ثلاث قطع متر 20 متر 20 متر 20 سعره 350,000 وبيه مجال. هاي لون ثاني. سلمان. ميز طعام ويا اربع كراسي سعره 150,000. زين. غسالة أي. 26 كيلو سعرها 200، اي زبون اعطي وحده بالكرتونه. حلو. هاي 32 كيلو يبيعونها ب 380، انا ابيعها ب 225. ان شاء الله معرض تشوفون هواي اغراض فيه، شو تريدون موجود. ثلاجه جديدة ما مستعملة 24 قدم بيها ضمان سنة سعرها 400، مترين مترين وسنكه متر ونص، بابا صواني مرمر بلون اليدات سعرها 550,000. 550 1000 ب 300. هاي المجمده 12 قدم ب 300. وعنده هاي الخضراء هاي بيش؟ ب 300 وبيها مجال يد بطنها. جديدة. اي هاي ب 325 14 قلم. هذا ب 400. بيش جديد هذا؟ ما مستعمل اردني. ب 400. ب 400. هذا الاسود. هذا ب 400 كله بالكرتون استاذ علي. وعنده عشتار. هذا عشتار؟ عشتار هذا بضمان 10 سنين موقع، بيه كريم واحمر وابيض. زين. جديد ما مستعمل، سعره 225. هذا. طباخ fresh مصري سعره 300 مجدد. fresh مصري؟ مصري. على 300,000؟ 300. مجدد. بدأ سلمان. ب 325 متابعينا، جديدة ما مستعملة. هذا سلمان. ابو حسين كله مرمر، سطحه مرمر سنكه مرمر، سعره 800، قياس 2.5 وسنكه متر ونص. وهذا لون، هذا موديل يسمونه موديل دنك، عنده هذا الموديل تعليق، هذا تعليق سطحه مرمر وسنكه مرمر، هذا سعره 800. عندك مترين 700. تعال شوف استاذ علي، هذا روعه، الملحق ارتفاعه متر تعليق، هذا كله مرمر، السطح بلون لون السنك، وهذا العادي ب 700 بس السنك مرمر. سلمان. عيون استاذ علي. عاش ايدك حبيبي. استاذ علي كل جمعه نجيب افضل. اللي يجيك جديد من ما طرف مستعمل. بالك علي. الله يشهد يا يجي من طرفك عيوني له. قد تليفونك. 077 467 3563 0770 987 330. يعني هذا رقمين. رقمين متواجدين يوميا، توصيل بس بغداد. عمي شلون صحتك؟ هاي شو سعرها؟ 40. 40. هاي عمو. كمنتريه كاملة. ايه 70. 70. هاي الثانية، هاي الثانية على 70. هاي الكاملة عمو. 90. 90. 90. زين. هاي ايش قد سعرها؟ هاي 160. 160. 160. هاي هاي 50. 50. هاي ب 20. 10. هاي ب 20. هاي 160. 160. هذا مقعد قريب التعليق. ايه 70. 70. هاي مغسله رومانية. ليش؟ 40. رومانية على 40. هذا 90. 90. هذا 90. 90. إيه. 30. 30. هاي 25. ذني الخلاطات بيش؟ من الخلاطات من 15 فوق. هاي بيش هاي؟ ستيل هذا 25. حلو. ستيل تركي. هواي هواي شغلات حلوة. زين. هاي بيش عمو؟ 35. 35. 25. 25. 35. هذا بيش هذا الدوش كامل؟ 40. حلو. هاي ابو علي جو جسر محمد القاسم مقابل محطة وقود النهضة المشيدة، يوميا موجود. ابو علي يعطيك الصحة والعافية عمو، جمعة مبارك عليك. ارخص الخياط بسوق النهضة ابو علي جو جسر محمد القاسم يوميا موجود. خلي الاستاذ علي ياخذ الرقم مال علاوي على مود نتصل فيه. ايش قد رقمك علي؟ 0771 ايه. 64 52 166. شلونك عصام؟ شلون صحتك؟ ايش قد سعره هذا ديلان؟ ب 40. هذا الميز. هذا الميز باضافة مجر ب 80 وعندي نفسه ب 70. هذا ب 80 واكو نفسه ب 70. بدون إضافة. ذني بيش؟ هذا الدولاب على 90. 90. هذا 4. هذا ب 410. 110 وهذا ب 90. هذا بيش؟ هذا عندي هذا ب 80,000. 80. هذا بيش هذا؟ هذا ب 90. محطة وقود النهضة المشيدة، هذا معرض عصام، هذا واحد والجو واحد يوميا موجود. هاي الشربايه على 90 طابقين. شرباية 90 طابق. هذا الرف على 70. رف على 70,000، النفر على 45,000. شوفوا ما شاء الله كل أنواع الدواليب، بيوزة، خشبية، الحديد، الأثاث المكتبي. هاي كرسي هذا على 125 بس. هذا الأسود. وهذا عندك 75. ابو حسين 170. بس كلش حلو، تقشيشه حلو 170. هاي الاسطولات بيش؟ الستول على 50. زين. هذا بيش هذا؟ حجي هذا 150,000. 150 بيش؟ 170,000. هاي الكرسي بيش هذا؟ هذا 75,000. حلو. هاي المكتبة. المكتبة هاي 175. عصام عيني حيوي. اللي يجيك من طرف يدير بالك. لا تؤمر امر غد. ايش قد تليفونك؟ 0770 96 مكرر 7 809. صحة. رحم الله والديك حبيبي. والديك انا غاتي. وحسين انا اخوي الله يسلمك. ان شاء الله فادتكم اليوم الجولة. الله يبارك فيك، رحم الله والديك على هالنشر اللي تنشره واللي تسوي لنا اياه. الله يحفظك ان شاء الله. يعني ويرزقكم. والله مستفادين من عندك. اليوم ابراهيم نزل ترامز جديدة بالباكيت. ايش قد اسعار هذني ابراهيم؟ خمسة، اي قطعه خمسة. شوفني بعد ذني السود. هذا شلون يطلع؟ ترى مو بلاستيك. تجيب هاي العلبة؟ يجي بعلبه هيك. ناخذ هديه، هاي حلوة. ويجي يعني ويا جنطه مالحة. كلها يعني 5000 ويا جنطه مالته؟ هو كرتون كله عندي هيك. هذا اليوم اجى صار له هواي فترة هو ما جاي. اليوم design ماله حلو كلش. ذني الصغار. هذا عندي، هذا باله اصلي. هذا؟ هذا الواحد ب3، اثنين ب5. اثنين ب5، واحد ب3000. يجي حتى يرهم مدارس ما مدارس. حلو. وهذا الستيل هذا؟ كله 5. هذا شنو؟ بعد زين مالته، بعد جنطه مالته. الوان هواي اكو، احجامها مو اكو صغير كبير، بس بعد ما فات. وش وجبة جايب اليوم؟ والطاوات ابراهيم؟ طاوات عندنا كلها، هذا اليوم 8 زوج. 8. قولي هاي القطعة ايش قد حلوة. تسوي بالنشر مالك. هاي شنو هالقطعه الحلوة؟ هذا باله اصلي. ايه؟ مقص مال فصال 3.5. هاي ابراهيم كل جمعه سوق النهضة بالحديقه، باقي الايام سوق الشيشان، باقي الايام ضاع غير شكل يم ابو كرار للصحيات. تشوفون ذني كلهن ايطاليات واوروبيات واشكال مختلفة. ذني حلوات، زين ذني على 25 و30، ذني هاي على 30,000، هذا الثقيل. زين، وعنده ذني مصلح باله، باله بس مصلح لو مصلح؟ لا، هذا ما مصلح؟ ما مصلح. ضمان بي؟ ضمان بي شهر. زين. مواد احتياطيه. مواد احتياطيه. باقي الايام وين انت؟ باقي الايام خلف سيارات كربلاء. سوق مريدي خلف سيارات كربلاء، كل جمعه بالحديقه. هاي سوق النهضة، صف ابراهيم ابو الخواشيق، ارقى بسطيه صحيات. شو تليفونك؟ 0770 ايه 5989330، ابو كرار جملة وبكره. كناني، ملابس مال اخواننا العسكريين، شو تريدون موجود ورخيص، كله رخيص. كل جمعه بالحديقه. اشكرك مصطفى. تاج راسي انت. الله يرزقك. علي يرزق الجميع. الله يعزك.